كثر بنقراها. ابدي العتاب وابريك ذم وطولك فراشك عيب تقل له يما يما يا هبده منه ورحت يما افراقك وما بيحيل بالولد تحرجني على بلوى يمك ودور لي على تجو خادم ابدي العتاب وابريك ذم وطولك فراشك عيب يا غلد من ورحت يما افراقك وما بيحيل بالولد تحرجنا على بلوى ولك يما يمك وادور على تجوى بعد شو تقول له؟ تقول له قوم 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 اخطبت لك دمعة حلوة اوقاتك بعد ما تلفي انت شي يقولها؟ يقولها الصاحب شلونه هذا الصاحب ها الاخو حزام الظهر صاحب شلونه الغالي عيونه أولاد تغسلونه مغسلته بدمعتي مغسلته بدمعتي لا لا تغسلون بعد الأخو شو يقول له؟ يقول له أيام مرين وانت ما جيت اظلم يا خويا خلافك القلب ما احترق ذاك هو الملجوم الفاقد العزيز ها ايام مرين وانت ما جيت اظلم يا خويا خلافك البيت شو تريد منه؟ يقول له مشتاق لك نقعد سوا وبعد يا الاغلى عين تبني الهوى شو يطلب؟ يقول له شو يصير نوب الطيف مرات حتى لو بالطيف اظلم يا خويا خلافك البيت ايام مرت وش بعد من فارقتك ضليت اسولف ويا ملامح صورتك حتى الولاي عليك تبكي وفقدتك ويوم يا امك تمشي تفرج غرفتك هاي يسولف وياه يا بقبره شي يقول له بعد؟ يقول له شي تقول هالسبقه وتاليك
ما تحكي خويا ساكت يشبيك، ما تحكي خويا ساكت يشبيك، بعيون الضيق طافي الغريب ومشتاق لك نقعد سوا. الله يا خويا خلافك البيت قل ولين عليك فتع ضاي وجلاي ولين عليك فتع ضاي وجلاي وشرح انظر شراب عليك.